قالوا لي كاع ما تقنطش، كاع ما تقنطش، كاع ما ديكوتاش، فوت رمضان مع ولادك. لا لا صاحبي، روح في رمضان. ما وين ديرني هنا الحريره، الحريره، الحريره فيها السمن، فيها كل شيء، باش تعمر القنوت الصباح باش تخدم. او تاكل انا الحريره صاحبي. انا قال لي بلي في ما يدور، انا في النهار في الخارج ما يدور حتى شي واحد. تاكل عاود، تاكل الكراطه عاود هنايا. كيفاش الكراطه؟ اكثر بحال فيها الفرماج وفيها ماشي فيها مقارونيه. مخلطه. فيها في التالي في الفران وطيب مع فيها الدجاج فرماج. يا راه قلت لي انت ما فيهش degré. هو ال degré كاين. انا الحريره ديالنا ديال المغرب اشرب وحدها بحال شربت اربعه. عشان فيها العطور. ماشي العطور، اقلبك يماك الله. رواح شوف، صوم واحد 10 ايام تما و10 ايام التالية ولا 20 يوم، رواح وعيد معايا هنايا. اخويا نخلي انا نخلي ولادي، شكون غادي يجيب لهم الديكريات وشكون غادي يقابل هنايا؟ راه هنايا ما كان اللي يخدم لك في رمضان في نياله. واش بغيت له الجر يبسلو ولا؟ ماشي عرس قلبك يماك، الجدر واش يكون فاتح؟ ما نعرف. يكون عاد غير يعود. واش الناس la vacances كيجيو تما كيعيدوا هنا مع ولادهم، انا نجي عندهم تماك؟ واش راك مريض ولا؟ انا ما نجيش بناقص زي هولندا يونك. وقول لا ما ندوز، ايدور ان شاء الله. وقول له الدجاج، الدجاج واش كيكون الدجاج؟ ماشي الدجاج، الدجاج الناس ياكلوا الكفتة، ياكلوا الدجاج في رمضان. واش شكون ياكلهم؟ الدجاج غير مرة مره، ماشي دجاج، ماشي دجاج. جيب واحد الحاجة ديال العروبي مشمشه هنا في العروبية هنايا، يعني دير عليها غير. اما علاش هضرك عليك انت؟ علاش الدجاج ديالك شنو نوكلهم؟ يا واه اخويا عندي تماره هنايا. لا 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 ما نقدرش انا، ما قالوا لي صحاب الدار ما غاديش تخرج منا في رمضان. ندبر عليك، شوف شوف، غتبقى تسحر كابوتشينو. إيه ان شاء الله، ان شاء الله هذا يشتغل الساعة. شاي كابوتشينو، شاي كابوتشينو. شابيك شو؟ كابوتشينو شاي. كابي فيديو سويتا فيديو كابيديو. اويلي غادي يقلبك الصفت. كابوتشينو شاي. كابوتشينو. كابيشو الحوت. عبيش عبيش. كابيشي كابيتي كابيتيشون يا قلبك يما، ما تضحكش يا غير بوشين وين. واش هي كابوتشينو؟ ويلي تعصب من النهار يا صاحبي، هجوع منا هذا راه بالكست على عتايا. راه بالصباح خدا نخدم لهيه. طيب يا كابوتشينو. وجيت عندي. علاش ما تجيش حتى للساحل؟ انا السهل، انا يا فهمت شكون ناعس. اسمعني، راه يبدل لك الموضوع عباس، راه يبدل لك الموضوع. لا والله ما والله لا والله قالوا لي شي وحدين مساكين زعما، قال لك تكون عندنا الوقت وإلا بغيت خالي حماد زعما الله يرحم فيها الوالدين، قالوا لي اروح عندنا في مارس نجيب الماكلة. جيب ماكله. جيب الماكلة زعما واش الله الله. واش بغيت نقول؟ واك واك عباد الله، راه بغيت ناكل او جاونا ربي الربح ان شاء الله يا ربي رفضيحة. عندي معداب خاوية دور في الخوه. حسن الله ينورك، الله لا يخليك الوالدة. ما جاري. قلت الله يخليك الوالدة يا رب. امين. الله يحفظك يا العزاز عليا انت، كيف مهدي كيف حواسي الله زمر. كاع الكلام. جبت الكلمات يا حمود، جبت الكلمات اي ما شرقية. شرق واخي. يا ربي اصور اللقنون الفضيحة. ها هو الكلام، انت غادي نصيفط لك واحد الكربة اجا يا ربي ان شاء الله شرق اللقنوت. ها يا ربي الفضيحة الحالتين اروح غزيفه. واه. حامض. لا زين. حامض اش غتشرو هذا غيور حكيت لك في شي تيك توك. شرق العالم. هذاك تجرد بزاف، انا ما نقدرش ناكل هذاك الشيء وحدي. تقدر. والله ما نقدر هذاك الشيء على رقبتك. هذاك الفيديو اللي درت هذا الخطرة هنايا تيك توك لو ما العرض كنت تاكل فيه الشوا رضا يا ربي الفضيحة، غير خليني نقول له غير هذا الكلام. ما استنى بالله راني ندير له العقل اصاحبي والله. هو يهضر معانا صاحبي، انا جيت نهضر معاك وراه قدامك، انا اللي توحشتك بغيت نهضر معاك. انا اختني خبز حافي ها. هاد الشيء هاك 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 الشغل عرقني. القابض ما راشي بعد. ها هو. ايه علاش ما جيت؟ انا عندي باسط هنايا. قال لك صيفط لي localisation. هو راه في الطاكسي ديالو هنا. قال لك صيفط له localisation، قولها الباس، قول له صيفط له localisation. شفت اللي كازاز. قولها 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 قول قول لي سيمون. كي سميتو؟ قولها وين ما يعلمك. كي سميتو؟ localisation. ليوكازي لاسيو. اجل غان شوف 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 هو راه عنده اللوطو يجي. اسمعني اسمعني. قال لك باص رواح رواح القابض. علاش واش غادي تجي في الطيارة ولا؟ دير ايه. شكون هذا؟ القابض اللي عنده. هذا القابض هذا عاود. وليد هذا وليد. وين؟ اوا استنى استنى جاي ربي. رمية رمية رمية. لا لا. وا ها هو. الترين. لا صافي. oui وليد. وليد. وا. وليد لا. صيفطها عندك النمرة ديالو. لا ما عنديش انايا. يا التريل المغرب يا التريل اسمع الحوت. صافي انا في التليفون ديالك. هاجي كوما صايم في التليفون ديالك. في الدار. جيبوش تصيفط له. ناكلو. واش انا نمشي الوقت الماكلة تبقى تخدموني هنايا مازال هيا شو اش قلبك. اشوف شوف اشوف عيط لي في التليفون. التريل هو مقارن. الواح. هذا هو من عمرك. شوف غادي نصيفطك نمرتو وصيفط له localisation دروك. شوف اسمع لي شوف ما توصل الكوازمه تاع الشراعه تاع خويا. بسم الله قول بسم الله. دور على الشراعه على اليسار. واش المركز ولا؟ ما توصل المركز واه ماشي المركز. ما توصل ال croisement اللي تدور عند تدور هذيك انت طريق شنو البركاني ياك. واه ودور حتى ال croisement. هذا بليطه حقيقية نيشان. واش ناكلوا ولا بلا خبز؟ بلا خبز ناكلوا. واش هذا شوف؟ سميتو التريد يديروها واحد منكم حشوها كم تحس. الحياة ديالك مشات باطل. هذا ما هذاك يقولوا له سميتو التريد. الرزيزه الرزيزه. واه رزيزه انتم كتقولوا لها رزيزه. رزيزه واه. ايه ان شاء الله. رزيزه. وكل وراه فيها الحلبة. انا بغيت الخبز. فيها الحلبة وفيها. انا بغيت الخبز بغيت الخبز. وراه ديال البلدي هذا اللحم ديال الديك. صح. غير كول حق يكونوا انت. حقاش علاش لا يستر الهوط. والله الا من الهوط الله يستر. اجي يا ربي ان شاء الله فضيحة. شوية شوية ما غادي راه المعدة ديالك مش تفوريها مالك. هاك هاك. ايه ها المعدة هذا راه سميتو الديك ديال العروبي ماشي العروبي. الديك فيها المصاطه مخير. اشوف وسطك راه يدير القسام. ويلي والله والله باز اللي دات والله الا قالوا غير واحد اجي شوية غير حاول على الصحة ديالي على الصحة ديالي. انا الماكلة غير ها هو شوف واش حنا ثلاثة بينا غادي تاكل كاع هاد الشيء. ناكل واه. علاش قبيلة غير نزلت قلت لي واش كاين شي ماكله. يا ربي ان شاء الله شروا القنوت. كول كول عمي حماد كول. يا اخويا انا قريب الشبع ما بقى والو. كلموا هذا كلموا هذا. واش كلموا هذا؟ عمي حماد ياكل الموسيقى. عمي حماد زوجنا له الزغراتات. يا ويلي غادي يقولوا راه حماد راه تزوج. لا لا حماد تزوج. غادي عليا التعظيم. لا خليه خليه خليه. اقول اريد الموسيقى عمي حماد. نسى بيناتهم. نسى بيناتهم. واه عمي حماد واه.